هيك هاي أمانة الله حاطها عندك، أمانة. أنت إذا ما صنت الأمانة الله يحاسبك. هاي أمانة عندك. ابنك يطلع بالشارع ما تسأل وين رايح وين جاي ويا من يمشي، تتحاسب يوم القيامة. أتخطر واحد من المؤمنين، هذا كان خوش إنسان متدين وجيد عابد وصالح وعنده علم وعنده وعي، مات. من مات اجى الواحد بالمنام قال له شنو وضعك انت؟ قال له والله انا دخلت القبر اجوني الملائكه قالوا لي انت فلان خوش انسان كنت، بس انت ما فاهم الدين. انتم عجيب، شلون انا عمري كله ويا الدين؟ قالوا لي لو كنت فاهم الدين كان ما تعبت على روحك وتعبت على الناس وعفت ابنك ما يصلي. ايه، قوا انفسكم وشنو واهلي. دير بالك، دير بالك، مرتك ما تصلي اوقف قل اوقف عمي الصلاه هذه. ابنك ما يصلي اوقف احكي وياه قل له عمي صدق كذب حكي هو هذا، منعه ما خليك تصلي. تعال بالوعظ، تعال بالهدايه، تعال بالارشاد، تعال بالحب، تعال باي طريق، المهم تجيبه الربه. هذا امانتك. اخوانك ما عندك سلطة عليهم، واحكي وياهم، انت مسؤول. لا تتصور الله ما يحاسبك، لا يحاسبك. يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم شنو واهليكم، نفسك واهلك، زوجتك واطفالك واخوانك وبناتك واخواتك وابوك وامك، الله يحاسبك عليهم.